بكام؟ ب10 ب11 ب12 ب13 ب14 ب15 16 16 17 18 19 اديني يا عم بكام؟ ب10 جنيه ب10 ب10 جنيه ب10 ب11 ب12 لسه بدري ب13 ب14 ب15 16 ونص 17 16 ونص الله يسلمك مني لسه بدري يا وحش اهي يا وحش اهي يا وحش 20 جنيه اهي 20 واحد 21 وما تسال بكام اهو بكام اهو يا 10 جنيه ب11 ب12 ب13 يا بول يا بول ب12 جنيه ب13 ب13 14 نور بكام حلويات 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 ب10 جنيه ب11 ب14 15 جنيه عبد الرحمن خش يا وحش احب الوحش ما بيني يا بكام بكام ب10 جنيه ب10 ب11 ب12 ب13 ب15 ب16 جنيه خلي الغلابه تاكل خلي الغلابه تاكل بكام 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 ب10 جنيه ب11 ب12 ب13 ب15 ب17 جنيه عبد الرحمن ب17 جنيه بكام خلي الغلابه تاكل يا حاج بكام
ابن حلال بكام؟ بكام؟ 15 16 17 17 18 19 20 جنيه 20 جنيه مين؟ اطلع سنة. يلا يا وحش ب 15 ب 16 ب 17 ب 18 ب 19 20 جنيه 20 21 احمد صابر مربع واحد 20 و20 و20 21 22 2 3 23 احمد صابر 13 ونص الله يسهله بالراحه يا حسن بالراحه يا حسن بكام؟ ب 20 18 17 17 جنيه مين؟ ولا ياكل عيش ولا ياكل عيش بكام؟ هات يا عم بكام؟ ولا ياكل عيش بكام؟ بكام؟ 15 16 17 18 اطلع 18 20 جنيه الله يسلمك10 جنيه 10 جنيه يا عبد الرحمن اهو لا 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 رصاص اربع اهو يا وحش برضه كده ب 15 اهو ها اهو 15 جنيه اهو اهو بكام؟ يا وحش 8 جنيه عصام يا وحش بكام؟ احب الوحش ما بين يا بكام؟ ب 10 جنيه يا وحش ب 12 ب 13 ب 13 ب 10 جنيه ب 10 جنيه ب 10 جنيه ب 10 جنيه ب 10 ب 10 11 12 13 13 جنيه ابو عزيز الله يسهله ابو عزيز الله يسهله ب 12 جنيه ب 12 ب 12 يا ابو حمار ب 10 جنيه ب 11 ب 11 اربعة 11 جنيه الله يسهله عصام بكام؟ ابن حلال بكام؟ بكام؟ حلال اهو بكام؟ لسه بدري يا بكام؟ لسه بدري بكام؟ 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 10 جنيه ب 10 ب 10 11 11 12 12 ونص بدري يا وحش اطلع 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 بيع يا بني بكام؟ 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 بعشرين واحد 22 وعشرين يا عم الصابر اطلع اطلع يا جني اطلع اطلع يا وحش اهي يا وحش اهي يا وحش ب 15 اهي ب 16 يا عبد الرحمن الله الله ب 17 ب 17 زبده يا بول 16 عبد الرحمن اه قال يا بول 10 جنيه عصام
اهو خد يا بولد ب10 اهو ب10 يا جنب يا بولد ب10 ب11 ب12 ب13 ب14 ب15 16 جنيه لسه بدري لسه بدري لسه بدري بكام؟ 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 15 ب15 جنيه 100 اطلع اطلع يا بولد بكام؟ يا بولد ب12 جنيه يا بولد ب13 13 جنيه ايمن اطلع 8 جنيه يا اسلام اهي يا بولد يلا يا بولد بيع يا بولد بكام؟ المال الحلال بكام؟ ب10 جنيه 11 افتح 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 ب11 ب12 ب13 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 عبد الرحمن احب الوحش ما بيني يا بكام؟ والنبي يا بولد ب10 جنيه ب12 ب12 ب13 ب13 جنيه 100 تعالى بكام؟ بكام اخضر بكام؟ بكام؟ ب10 ب11 ب12 ب13 ب14 ب15 عبد الرحمن بلبل بيضحك والله بلبل بيضحك بكام؟ اهو ب15 فتح باب 16 17 18 جنيه 100 يا بلبل اهو ب18 اهو ب18 17 جنيه عبد الرحمن بيع يا بكام؟ بكام؟ اهو ب20 جنيه اهو ب20 المال الحلال ب20 والله لسه بقى ب20 جنيه والله حرام ب20 ب19 ب19 اهو اهو حلويات بكام؟ حلويات بكام؟ حلويات ب10 جنيه حلويات ب10 ب11 ب12 ب13 بكام؟ 10 جنيه عصام بيع يا بولد بس الدور الحمد لله عملتهم لنا ولا عملهم لحد اللي لا يا اخويا ما حطهمش حد عايز ممتاز الحمد لله تبع دول هات يا حسن خلاص اهو الورق بكام؟ انا حسن الورق ب10 جنيه ب11 ب12 ب13 ب14 ب15 ب16 ب16 جنيه عبد الرحمن ب15 جنيه ب15 ارفع يا حسن ارفع يا حسن ب15 ب14 جنيه عبد الرحمن بكام؟ ب30 جنيه ب30 طب بروب طب بكام ابن حلال؟ بكام؟ 25 25 حلويات 25 بستة لسه يا بني يا وحش بستة بص يا وحش 25 عبد الرحمن ايه يا وحش؟ يا وحش اهي انا حسن بلبل بيضحك بيبيع بالخسارة
فولفو اللي بيبيع بالخصار ب 15 المجنون اهو سلع وسلع يا عم ب 10 جنيه ماشي اهو 12 باع ب 13 اهو 14 جنيه ميس اهو 13 جنيه حساب اهو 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 ب 15 اهو سيبه 14 جنيه ميس اهو يلا يا بول ب 10 جنيه ب 10 ب 11 ب 12 ب 12 جنيه عصام ايه انت هتطلق عليا انا قول يا رب يلا يا حسن بكام ب 10 ب 10 ب 11 ب 12 عصام لسه جاي حلويات بكام حلويات ب 15 جنيه تعالى انا يا حسن ب 13 ب 13 ب 14 ب 15 15 ب 15 ونص وراحات اخرم يا بود خد 12 جنيه ب 12 خد تيمور بكام؟ بكام؟ ابن حلال بكام؟ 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 قول لعادل امام الله يديله الصحة تيمور بكام؟ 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 ب 10 ب 11 ب 12 ب 13 عبد العزيز بكام؟ ب 12 اهو يا واحد ب 12 اهو يا واحد ب 12 اهو يا واحد في الحاره واحنا مش واقفين اهو اهو خد يا واحد بكام؟ كل ارزق روش وين؟ بكام؟ ب 15 ماشي ب 15 ماشي عبد الرحمن 16 بعد اذنك عبد الرحمن عايز خلاص ناس تجلد بكام؟ ب 15 واحدة ايه؟ بكام؟ واحدة ايه؟ ب 16 جنيه تعالى يا بود 15 يا عم سيبك بيع يا بود بيع يا بود استأذنت من عبد الرحمن خد يا واحد والله لو مروحين الزبون ما هتكلم فيهم حتى ببلاش يا عم انت ما تتكلمش بكام؟ عليك بصلاة النبي بكام؟ هنا يا حسن قلت هنا يا حسن ارفع دي يا حسن بكام؟ ب 10 جنيه ب 11 ب 12 لسه 12 جنيه يا عبد الرحمن هات الزبده يا حسن ماشي يا واحد ب 15 ب 16 ب 14 عبد العزيز بكام؟ بكام؟ ب 18 اهو يا وحش ب 17 محروس اهي خلاص يا حسن يلا يا وحش يلا يا وحش يلا يا وحش ب 10 جنيه ب 11 ب 12 ب 13 ب 14 ب 15 ب 16 ب 17 يا وحش احب الواحد ابيض بقى 17 16 16 جنيه لسه ونص 17 لسه 17 عبد الرحمن بكام؟ خد يا وحش خد يا وحش بكام؟ بكام؟ بيع يا بول بيع يا بول احمد البدري عايز واحد يكون مستحمل اهو يا وحش ب 15 جنيه اهو يا وحش جابهم وسابهم نص ونص 16 جنيه من مين؟ مين؟ حد مني انا والراجل 10 جنيه عصام اهو عصام مصنع بكام؟ خش خش يا سني بكام؟ ب 15 ب 16 17 18 19 20 جنيه 20 20 20 واحد 20 ونص عامل اطلع يا بود برب لسه برب وخمس ب 20 بواحد باثنين لسه اهو اهو 22 22 22 23 سباعي ايوه يا واحد خد يا واحد عندك يا حسن انا بعشان